السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما تكونوا بخير ان شاء الله. باذن الله هنعمل مع بعض النجريسكو يعني مكرونه بالفراخ. عارفين المكرونه الفرن اللي هي بنعمل بيها البشاميل، بس بيبقى لحمه مفرومه في النص. البشاميل اللي هو بنعمله بالسن القلم، مكرونه سن القلم، بس من جوه بيبقى ايه، لحمه مفرومه. لا دي بقى نفس الطريقه تقريبا، اختلاف بسيط ان اللي في النص ما بنحشيهوش باللحمه المفرومه، بنحشيه بالفراخ البانيه زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا بقى، انا جايبه بانيه وغسلاه ونقعاه بقى لي نص ساعه في محلول بتاعنا اللي هو طبعا عارفينه، الميه والملح والدقيق او اللي هو الجنزبيل مع الليمون والخل والكلام ده كله. بنقعه نص ساعه وانضفه واشطفه كويس جدا واقطعه مكعبات زي ما انتم شايفين كده، مكعبات شرايح بقى براحتك، بس انا مقطعاه مكعبات. حله صغيره على النار هنحط فيها معلقتين سمنه كده حبايب قلبي. طبعا الميه غليت، هنحط لها شويه ملح كده، يجي معلقه ولا معلقه ونص ملح عشان نسقط فيها المكرونه عشان تتسلق 3/4 سلقه. ليه 3/4 سلقه؟ لان انا بكمل تقريبا سواها في الفرن، فما بحتاجش ان انا اخليها تتهري يعني. بنحطها يعني تقريبا 3/4 سلقه وهطفي عليها واصفيها. تمام. زي ما انا قلت لكم في اختلاف، النجريسكو مكرونه بالفراخ، البشاميل بيبقى مكرونه بشاميل بيبقى باللحمه المفرومه. اللي هو البشاميل نفسه يا حبايب قلبي بيبقى تقيل شويه لو احنا هنعمل باللحمه المفرومه، لكن النجريسكو بيبقى البشاميل خفيف شويه. يعني دي الفروق البسيطه اللي ممكن ايه تبقى بين المكرونه اللي بالفرن اللي هي بالفراخ او باللحمه. زي ما انتم شايفين، اول ما البصله كده دبلت، انا عايزه البصله تدبل بس مش عايزاها تاخد لون، يا دوبك دبلت، حطيت الفراخ اللي انا مقطعاها. الكميه بقى اللي انت عايزاها تحطيها. اللي انا بشتغل بيهم دول حبايب قلبي نص كيلو. انا صراحه دايما بشتغل لما بعمل صينيتين او حاجه زي كده بعمل كيلو، بس المره دي ما كانش عندي نص كيلو، الجيش قال لك اتصرف، فقلت ما فيش مشكله برضو. فنص كيلو مثلا فراخ، عايزه نص كيلو مكرونه، فانا زودت المكرونه شويه زي ما قلت لكم عشان هعمل صينيه كبيره، يعني صينيه وسط وصينيه صغيره هتشوفوها معايا. زي ما انتم شايفين حبايب قلبي الفراخ كده اهوت، حطيتها بقى كده على نار هاديه بحيث تنزل ميتها وتشربها، وهكذا. اسيبها دلوقتي شويه وارجع لها تاني. حطيت زي ما انتم شايفين كده سمنه وزيت، يعني قولي مثلا نص كوبايه سمنه وبمعلقتين زيت، ماشي. هحط فيه نص كوبايه دقيق. يعني دايما حاولي تعملي في البشاميل يكون مثلا لو هتعملي 4 معالق دقيق يبقى 4 معالق سمنه، لو هتعملي نص كوبايه دقيق يبقى نص كوبايه سمنه، وهي تقريبا النص كوبايه دقيق هي تقريبا 4 معالق كبار يعني، فهي قصدي يبقى السمنه قد الايه، قد الدقيق. تمام. واول ما يدي اللون اللي هو زي شفتوه كده اللي هو البنك الفاتح، تعرف ان الدقيق استوى. وتقلبي طبعا على نار هاديه وايدك دايما في الدقيق عشان ما يتحرقش. وبعد ما تلاقي الدرجه اللي انت عايزاها اللي وريتها لكم دي، تحطي اللبن. ده كيلو لبن يا حبايب قلبي، كيلو لبن بخيره، مش بخيره اللي هو قصدي شركه، لا يعني قصدي يعني بالقشطه بتاعته، اللي هو اللبن الجاموسي السايب يعني قصدي، فبقول بخيره. لكن انت عايزه تحطي جهينه، عايزه تحطي بخيره، عايزه تحطي اي نوع من الانواع اللي هي المعلبه، ما فيش اي مشكله، بتاعت الشركات ما فيش مشكله. وتفضلي تقلبي بقى كده على نار هاديه عشان ما يلزقش من تحت، وايه وتضمني ان هو ايه يعني يتقل لغايه ما يتقل. معلقه صغيره 7 بهارات وفلفل اسمر وملح ابيض، وحطيناهم حبايب قلبي زي ما انتم شايفين كده. زي ما قلنا حبايب قلبي نص معلقه صغيره من البهارات الحلوه دي، الملح وال7 بهارات والفلفل الاسمر نص معلقه صغيره، ونقلبهم كويس زي ما انتم شايفين. خلاص كده بقت 3/4 سلقه، هطفي عليها واصفيها. تمام. وطبعا بنتي ربنا يبارك فيها ويحفظها قالت يا ماما انا عايزه اعمل لها النجريسكو النهارده. قلت لها حبيبتي اتفضلي عيشي حياتك بس تحت رعايتي يعني. فطبعا هي عماله تقلب يا عيني عشان خاطر ايه ما يلزقش من تحت ويدي القوام لغايه ما يتقل. وحطينا مرقه دجاج وشويه ملح وفلفل. طيب انا دلوقتي هحط اضافات ثانيه. هحط ايه بقى اول ما يدي القوام اللي انا عايزاه زي ما انتم شايفين اهو. حطيت ايه، كانت عندي حته قشطه في الفريزر حطيتها. لكن لما بيكون عندي جبنه نستون اللي هي مثلثات اي نوع، او موتزاريلا او جبنه شيدر او جبنه رومي اللي موجود عندك حطيه، بيبقى اولا بيدي قوام حلو وبيدي طعم حلو، يعني بيبقى يعني بيزود النكهه كده والطعم وبيبقى جميل. بس صراحه انا ما كانش عندي الا الجبنه اللي انا ايه كنت جاي يعني كنت جايبه جبنه ميكس، فكان ما فيش الا حبه اللي كنت هحطهم على الوش صراحه، فما حطيتش بقى اكتر من القشطه زي ما انتم شايفين كده. هنا بقى نص معلقه توم صغيره ورحت ضايفاها للفراخ، وهسيبها برضو على نار هاديه واغطي عليها عشان تكمل سواها. هنحط اضافه تانية، هنحط اضافه تانية بس مش دلوقتي، سيبناها طبعا
لغايه ما اصلها سنه صغيره وهتستوي، اصلها سنه صغيره وتستوي. طبعا ما كانش عندي برضو فلفل الوان زي ما انا بحط دايما يعني فريش وطازه، فرحت جايبه من الفريزر زي ما انتم شايفين كده اهو الفلفل الالوان الاصفر والاحمر والاخضر ده كان شريطه عندي في التلاجة، رحت مقطعه كمان ايه قرن معاهم، ده اللي بيحب سبايسي، اللي ما بيحبش ما يحطش، بس احنا بنحطها سبايسي. ليه بقى بنحط الفلفل في الاخر دايما؟ لان احنا مش عايزينه يدبل ويتهري، احنا عايزين بس كده ايه تشويحه كده يعني دقيقه كده تشويحه وخلاص، عشان يبقى بقوامه وبطعمه وفايدته. تمام. احنا خلاص كده طفينا على البشاميل، بقى القوام بتاعه جميل وحلو، ودلوقتي خلاص دقيقه وهنقفل على الفراخ. والمكرونه سن القلم خلاص سلقناها 3/4 سلقه وصفيناها، كل مكوناتنا قدامنا وجاهزه. هنجيب الصينيه اللي هنشتغل فيها وندهنها زي ما انتم شايفين كده، ونحط كده كبشه ولا 2، نعمل كده ارضيه من البشاميل. شايفين البشاميل عامل ازاي وخفيف وحلو ازاي؟ الله الله الله، بصوا قوام اهو ده يا حبايب قلبي اللي انا عايزاه. وزعيهم كده براحتك بمعلقه ولا بظهر الكبشه، ونحط برده على المكرونه دي كبشتين برده ولا 3، الكميه المناسبه واللي موجوده عندك حطي لها، زودي زي مالك ما بتقولك تزودي ما تستخسريش، اوعي تستخسري، كبشتين 3 كده وقلبيهم كويس. وحطي بقى في الصينيه ايه طبقه بشاميل وطبقه فراخ وبعدين طبقه بشاميل وفي الاخر الصوص زي ما انتوا هتشوفوا كده اهوت رق يعني. اول رق هنحطه من المكرونه اهي، بنتي واقفه معايا بتقلب، هي حابه تعمل، انا اغلبيه الوقت كنت بصور او اضيف او اساعدها في حاجه بسيطه، لكن هي صراحه كانت هي اللي ايه شغاله بايديها في كل المكونات وفي كل حاجه، هي اللي قطعت برده الفراخ مكعبات، هي اللي واقفه بتقلب في الدقيق والصوص البشاميل لغايه ما تقل. يعني هي صراحه يعني قالت هي ماما انا اللي عايزه اعمل، بس انا وقفت بس جنبها ايه يعني قبل نظيره بقى بنظر عليها. زي ما انتم شايفين كده طبقه مكرونه. ربنا يبارك فيكم ويعزكم ويفرحكم باولادكم وبناتكم، ويخشوا بقى المطبخ كده وهم صغيرين زي ملك كده عايزين يساعدوا او يعني يتعلموا كده ويستفادوا يعني. زي ما قلنا زي ما ملك قالت البنت في الاخر ملهاش الا بيت جوزها بس دي مش ملك طبعا اللي بتساعدني، دي اختها الكبيره، ادعوا لها ربنا يكرمها ويصلح حالها يا رب وتخلص كليتها على خير ان شاء الله. اهو عملنا طبقه تانية برضو، جبنا اللي هو السيرفيس دوت اللي هو بيبقى السيلفر ده يا جماعه، وحطينا برضو فيه طبقه بشاميل وطبقه مكرونه. بصوا بقى اول خلاص بقى هنطفي بقى على الفراخ واستوت زي الفل. وبصوا اللون بقى يا جماعه، الالوان الاخضر والاصفر والاحمر بقى حاجه ما شاء الله. وتحط شويه زيتون بقى اخضر او يعني زيتون اسود المخلي دوت اللي انا بحطه دايما، بحطه في صواني البشاميل وصواني الرقاق وجلاش، في اكلات كتير صراحه بحطه وبالبيتزا بيدي طعم حلو وشكل حلو ولون حلو. حطينا بقى خلاص طبقه مكرونه الاولى زي ما قلنا، بعد كبشه البشاميل هنوزع بقى فيها الكميه اللي انت عايزه تحطي كتير عايزه تحطي قليل براحتك خالص. انا هوزعهم على القالب ده يا جماعه وعلى ايه الصينيه. وبعد كده هنحط طبقه مكرونه على الوش ونسويها برضو، يبقى الرق التاني من المكرونه. وبقيه الصوص البشاميل هنحطه من على الوش على قد ما تقدري دايما، يعني تخلي المكرونه متغطيه بالصوص عشان ما تنشفش في الفرن منك وتبقى مش حلو. اهو برضو ضفت كده كميه في الصينيه ونوزعه، نحط المكرونه نفس اللي عملناه في الاولانيه هنعمله في الثانيه زي ما انتم شايفين كده. بصوا بسم الله ما شاء الله اللهم صل على النبي. طبعا الفرن يا جماعه بتبقى سبخ مسبقا وبنحطه على الرف الوسط على درجه 200 باذن الله. كل حاجه اصلها مستويه، يعني كل حاجه يعتبر مستويه، يا دوبك بس بنديها لون ووش تحت يعني في الفرن. ولو انت فرنتك ما بتديش وش من فوق ولقيتي مثلا المكرونه اتشمعت وحمرت من الجناب، اطفي من تحت وشغلي الشوايه، بس ركزي وخلي بالك معاها. انا صراحه الحمد لله رب العالمين ما شاء الله يعني مش بحتاج ان انا اولع الشوايه. لكن في بقى ملحوظه هنا هقول لكم عليها، انا بكون مستعجله بعد ما الصوص البشاميل اللي بحطه كده بروح حاطه الجبن الموتزاريلا والجبنه الرومي او الميكس جبن او الكلام ده كله اللي بحطه من على الوش. الا لو ما عندكيش بيضه بسنه ملح وفلفل وتربيها، يعني تضربيها بيضه كده بصفارتها بكله ماشي، واحطها ايه على الوش من فوق تبقى احلى، يعني شكلها جميل وطعمه وجميل وزي الفل. يعني ما توقفيش نفسك على حاجه. صراحه اول مره استخدم الجبنه الميكس دي شيدر وجبنه رومي وموتزاريلا، يعني ميكس كده غريب صراحه. يعني ملك راحت جابت لي الكيس دوت زي ما انتم شايفين كده، كيس صغير
500 مللي، كنت خدت منه قبل كده وعملت على ميني بيتزا ففي الميني بيتزا كان ماشي حالها، لكن هنا ما حبيتهاش يعني، ما ادتش المطه، ما ادتش، ما ساحتش وما ادتش المطه اللي انا عايزاها، وما ادتنيش النتيجه الحلوه كشكل، كانت كطعم حلوه، لكن انا كشكل ما مش هو ده اللي انا متعوده عليه. لما بحط جبنه الموتزاريلا بتسيح وبتمط وبتبقى شكلها تحفه وحاجه جميله. طبعا دي عشان ما تتحرقش حطيتها القوالب دي اللي بتبقى جاهزه، اللي هي بتبقى السيلفر دي يا حبايب قلبي، حطيتها في ايه، في حاجه المونيا من غير ميه ولا اي حاجه، بس عشان خاطر ايه ما تتحرقش والحاجه اللي جواها تتلسع وتستوي براحتها. بصوا ما شاء الله لما طلعتها شكلها عامل ازاي، هو ده اللي بقول لكم عليه، انا مش حابه المنظر ده. طبعا يا انت مش مستعجله استني لما تشمع، وبعدين حطي الجبنه الموتزاريلا ودخليها بقى ايه تحت الشوايه. تمام، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.